زي ما حضراتكم شايفين كده يا جماعه، يعني اكتر من 100 سنه قطر ابو قير موجود في الاسكندريه، وده يعني قطر ابو قير. وتم وقف قطر ابو قير بالفعل يا جماعه من محطه مصر حتى سيدي جابر. وفي 1/2 باذن الله هيتم وقفه من ابو قير لحد المنتزه. وفي 1/3 ان شاء الله هيتم وقفه من المنتزه لحد سيدي جابر ان شاء الله باذن الله. ونشوف الشغل بقى ايه في المسار كله، ونزول المعدات والآلات لمشروع مترو أبو قير بقى، ويتم الإزالات. ونشوف مترو اسكندرية إن شاء الله قريبا بإذن الله. ولو حضرتك عايز تعرف كل معلومات عن مشروع مترو الاسكندرية، الأماكن السطحية والأماكن العلوية والإزالات وإيه اللي هيتم تحت الجسر أي معلومة حضرتك بتدور عليها إن شاء الله هتلاقيها في قناة شاهد الأم مع طارق. هسيب لك الرابط في صندوق الوصف. ولو حضرتك عايز تعرف اي معلومة هتخش على الرابط، هيدخلك على كل الفيديوهات بخصوص مشروع مترو الاسكندرية فقط. والحمد لله يا جماعة احنا داخلين في حوالي 3 سنين بقول لحضراتكم عن المعلومات عن مشروع مترو ابو قير. والحمد لله يعني مصداقية وطلعت صحيحة وبيتم تنفيذها حاليا. بس يا جماعة وحضراتكم عارفين اللي احنا بنلخص فيديوهاتنا في دقيقتين 3 4 بالكتير، ما بنطولش على حضراتكم. ويا رب اكون عند حسن ظنكم. سلام، وان شاء الله انتظروا مني معلومة جديدة عن مشروع مترو ابو قير. سلام، واشوف حضراتكم على خير.